السلام عليكم. واش ممكن ان سباغيتي او les pâtes بصفة عامة يقدروا يكونوا بنانين وصحيين في نفس الوقت؟ اجيو نجربوا هذه الوصفه. غادي نشدوا اناء، غادي نديروا فيه الماء حتى يغلى، نديروا فيه شوية الملحة ورق سيدنا موسى اذا توفروا، و les pâtes النوعية اللي كتحبوا. غادي طيبوها بالطريقة المعتادة وديروا هاد l'astuce تاع معلقه ديال الخشب باش ما يتكفحوا لكمش. وتجيبوا واحد المقله درت فيها انا الكفتة بلا ما نقومها، وزدت عليها شوية ديال الملحة، البزار، الكمون، معدنوس طري، سكنجبير والقزبر مدقوق، شوية ديال الثومه poudre وخويه نتاع زيت الزيتون، وديتها تقلى فوق المقله فوق البوطه. صافي تتقلات وتشحرات، زدت عليها la sauce tomate اللي déjà وجدت معكم في فيديو سابق، وواحد شوية ديال الماء ديال السق، وخليتها تعقد على خاطرها. les pâtes واجدين، la sauce tomate واجده، كتقدموها بالطريقة اللي كتعجبكم. هما وليداتي كيذوقوها، عجباتهم صراحه، كيحماقوا على les pâtes وانا عكسهم تماما. ورافقتها بواحد la salade فيها الخس، الخيار، مطيشه اللي عندكم، شوية تاع البيض، الجبن. وكنقول لكم الوصفة ديالنا سالات. الا عجبتكم شاركوها مع الناس اللي عزاز عليكم، des likes زوينين، تعاليق زوينة بحالكم. كنقول لكم بالصحة والراحة وشكرا جزيلا لكم.